طب هلا خلي يحطوها اول. احتجنا منزيحة، احتجنا منزيحة لهونيك شوي، بس قبل ما يركبوها مشان ما يصير وزنها عليهم نحط. ولونه حلو والله مع الغرفة. كثير حبيت لونه. هلا اكثرهم بغرف النوم انا عم شوف عم يحطوا كرسي مساج، عرفتي؟ مو يعني هاي للصراحة هذا الكرسي ما قعدنا عليه ولا مرة، بس انا تركته منظر. ايه هو انه حلو شكل بالغرفة، مرات الواحد بيقعد يعني، وفيكي تخليه يعني تخليه هون. قعدت عليه شو اسمه؟ ايه في ايه فيك تخليه هذا الكرسي هون، ما زال الاغاني، بس المراية المشكلة بتعجق الغرفة. ما حسب المساج بنحكوا مع دريد. لا والله. هلا بتعرفي عنا. والله يا دريد، والله انا والله قلت هديك عابرة مشيت، بس لا حطني براسه صار مرتين. ف here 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 brother. ايوه تعال شوف. قلت خلص لا حطني براسه معناتها. حلو هذا والله هون. هلا هلا خلي يخلصوا نصور لكم. شوفي كيف بيوصلوا هون. ايوه ايوه يا عيني. متوفر هاد بالامارات دوريد ولا برا؟ متوفر صار؟ جبت منه بس جبت كمية؟ ها؟ جبته بس لك. ايه بعد فترة بجيبه. بدك تجيب دفعة. مشان نجربه. نجربه، نجربه فيني؟ لا اذا في منيح معناتها منيح. انت ما مسجت، ما قعدت بقلبه مسجت، شفته جربت؟ شفته انا ممتاز صبي. هلا بنشوف، هلا بنشوف يا دريد. بسيطة، انت بدك تتجوز لسه؟ طالع بطمن عليه، قلبي على ولدي وقلب ولدي على حجر. طلعوا للموديل، طلع. تعال شوفي دريد كيف قاعد بالكرسي، والله العظيم ما عمل فيه مقلب، اقسم بالله ما بيتحمل والله بطلع خالص بعد يوم، ما بطول هذا، ما بياخذ بايدي 3 ثواني. لسه ما جرب ولا شيء بالمقالب. مسكين والله، اذا بدي احطه براسي اعمل فيه مقلب من المقالب. بطلع لكم مقلب. ما مستحيل يحمل، مستحيل يحمل بايدي دريد. خليني مع الشباب، انا ما خرج اشيل خطيتك. ها بعدين شو شفتك عم تحكي معه؟ English؟ ان شاء الله كل ما بدي احكي معه بدي اقول له لعيوني تعال احكي لي مع كرسي المساج ولا فيك انت تحكي معه على العربي. ايوه عربه عربه الله يخليك، انا زلمة ولا انا كنت انجليزي من قبل. ايه. بس انا ما بدي. جرب جرب تفضل. اجرب؟ ايه تفضل. طيب يا حياتي، تعال نجرب، اشوف اقعد شو هاتي دريد احتفظ فيه. لا يا ويلي دريد، هاتي لي شيء بس والله حلو شكله. هلا بدنا نشيل المراية اكيد. ايه. عرفتيه؟ بس شلنا لونه حبيته كثير، لونه ماشي مع الغرفة، اموره تمام. Okay يلا بينزل بينزل هلا. لك لا شوي طالع. يلا بينزل. بينزل. okay okay هو بيقول لك اكيد بده ينزل، بس اذا بدك بتنيم، اذا بدك هو شو عم هو ينفخ؟ حسب المساج هو شغال. إيه. شغلينه. يلا طيب يلا. هلا اذا اول شيء هات لي شوي. بسم الله وين رايح؟ يا ويلي قعدته مريحه. ابدا بيشبه تبع الطيران، نفس الشيء. طيب okay هلا هلا هي شغال. طيب مثلا حط ايدك هون، حط ايدك هون. وين؟ هون هيك؟ ليك مش عاملها. هيك كمان؟ العمى ما بيخلي شيء. حط لك لا هيك لا. الشبك انت ولا انا؟ شمتان؟ ما بدي لا والله. هلا شو بدي احكي معه؟ message ولا؟ لا حبيبي مو هيك. توصلوا على التليفون؟ ليش مو من هون من الكبسات؟ هلا هون في عندك تبعية الاجرين اشتغل. هون الكبسات. لازم. هلا هون. هون بتقوي. هلا هون اشتغلت هاي. هلا هي شغلت الشاشة انت عندك. okay، هاي تبع الاجرين. شوف الصوت. ما في صبر. يو الله، استرخاء كامل. بتسترخي على بتسترخي على الاخر معلم. لا انت ما عم تشوفي التفاصيل اللي فيه نانسي. هذا عم يهز. عم حبيبي بتنام بدون هز، لا لا. بيهز لك هو. هي بلش بلش. اي اختي. اخ اخ العمى شو هذا؟ هو بيهز لك وبتنام، ايش بندوك ليش تحكوا؟ فيك تسرع الحركة كمان طبعا اذا هو ما بلش. غنوج اقسم بالله بدخل بالعمود الفقري هذا. شو حبيبي هيك بتريح لي ايديه بالمساج، بمسج لك بيهز لك بتنام. على شي الاغاني. دغدغني. هيدا ازاي؟ شو سكر؟ شلون بدي ارجع سكر ادخل جواي؟ يلا. لك ايش بك لك؟ يا ولي يا ريت شو. يا أمي. لا والله ما بتنتسى نانسي، اقسم بالله ما في داعي بقى للدكتور يحيى رسلان. دكتور يحيى وينه؟ لا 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 كثير هيك، لا ما بدي، لا لك بخوشنا هذا. لك يا زلمة فهم. هذا كرسي تعذيب حياتي. لك هذا بيروح بال هو شغال كل شيء ارداف. تضحك بلش. اي اي. شو حبيبي؟ والله لا لا، شايفين جلد. انصح والله. بكل حدا بيصيبه تشنجات يجي لعند دريد. دريد لتدبير البيت ولكل شيء، حتى للراحة النفسية. لك طلع دكتور تخويف عمود فقري. شايفين بس هدول سكروا. ايه هنا افتحك اياهم، انت اللي لمتهم. شايفين كيف الشاشة؟ لك شبك حبيبي، فكرة ريتشا بيتدغدغ، ما بيتحمل حدا يلمس اجريه. لا ما بتحمل. والله. لا زبطت زبطت. يلا. لا لا والله دريد شغله ظريف ليك كتير مساج ظريف. للراس كمان. لكن كل شيء، حتى اللابتوب خليني انا دائما بشتغل باللابتوب. يا عيني. بشتغل هون. بحاله بيقلب. لحاله، ايه طبعا. هون. هو تدريج، ما بيشغل لك فورا كل شيء. شوف يا سخن. في كل شيء، كل شيء. شو شو بدي اسخن؟ ايوه هذا التسخين، لانه بتعمل مساج مع التسخين. ايه صح، بيرخي العضلات. ايه طفي هلا. الله. والله ريتشو احلى هلا رواق. بتحسن انت بتعمله full. Full full طبعا. Full كل شيء، اجرين ايدين ظهر. هلا شوف اول شغله. ايوه. هلا بلش. تمام، هلا هون حيبلش مثلا بالرجلين. ايه. بالتدريج هو اخر شيء. بيطلع وبينزل، بيطلع. اخر شيء، اخر شيء بيشتغل كل شيء. بيشتغل كله. قديش بدك بيفصل؟ بدك على 30، بدك 40، انت في 32. حتى للايدين هون هي كثير. ايه شايفين هون ايديه ريتشو حاطهم، وفي هدول كمان الكتاف. في عم تفرفطوا كتافي. حبيبي نازل على السوق، الله يخليك لا تفرفط هلا وتروح تنام. لا ما يمشي هذا بعد السوق بيمشي. والله هذا شايفينه بتجيبيه بعد السوق، بعد ما تكسريه لجوزك بالسوق وتفتليه، والله. بتحطيه بقلبه، يلا حبيبي نام. عن جد. والله. اخ اخ الله يفضحك، العم عصر لي اجري هذا. ايه شايفين كيف؟ شايفين كيف؟ بيسرقهم بعدين ببلش ما انا يحرك. والله ياس اجر ريتشو منيح. عند البطاط كمان. شايفين قديش في حركات؟ لا لا بس هي ما حبيتها، هي تبع دريد دريد. اه هي ما حبيتها. لازم ما بصير، لازم لازم الارداف. لك في هي عم تروح على خلص فهمنا على الهي. طيب حبيبي انت كثير مسترخي، يعني ما بدك تقوم؟ حاسة عم يعملوا فيك مقلب انا. هي ما بس هي واحد يوري شوي ما بدك تتراجعي، ما فيك تتراجعي، ما فيك تسحبي حالك. هو كمشك؟ مو بس الاجرين. اه ايه صح كمشك. اقسم بالله بتروحي على عالم اخر ماشي. ايوه يا حبيبي انت ما تنام هلا الله يخليك، عندنا نروح تسوق. نص ساعة، هو قال لي نص ساعة. شو عم نص ساعة؟ نص ساعة بيفصل لحاله. لا فكوه شيلوه. يا دلي انا يا دلي. حبيبي قوم، شو هذا فتاس السيارة؟ ايه بابا. اليوم الجو كتير حلو، ها ما في برد كتير. حلو. ايه.